انا عملت منخاري، عملت تمي، عملت التشن. بتطول حالك كتير. بحب الاتنشن، وفي شباب مجوزين وعاملين شفافهم. انا قد ايه انت مبسوط من جوا. انا اقول ليه شو عامل لهالعالم كلها اللي هاجم علي هالقد؟ يعني في ناس يدعوا لي بالموت. انك خاطب انت واليسا، نمنا وعينا تاني نهار. جوزته. يعني اللي بيطلع فيي بمسخرة، اللي بيطلع فيي باستغراب. انا مع انه كل شخص يعبر عن حاله مثل ما هو بحب. alright. وديع النجار، هاي كيفك؟ جود. انت؟ جود. الحمد لله. شو هالفينومينا هيدي؟ مين ما احكي بقولهم بدي استضيف وديع النجار، اول شي بيقولوا the nicest person on earth. ثانك يو. شخص كل العالم بتحبك. بس اللي بيعرفوني، اللي ما بيعرفوني بس بيعرفوني من السوشيال ميديا، مش كلهم بيحبوني. مش انه ما بيحبوك، بس اللي اكتشفته انه اللي الانجيجمنت تبعك كتير اعلى من الفولورز اللي انت عندك اياهم. يعني العالم حابه تحضرك، حابه تشوفك، حابه شو تشوف انت شو عم تعمل، بس بنفس الوقت ما بدهم يعملوا لك فولو. بس انا بهمني قد ايه بشوفه، ما بهمني العدد اللي عندي، لأن العدد فيني اشتريه. حتى هلا الانجيجمنت تشتريه اذا بدك. فيك تعلي الانجيجمنت. بس شو يعني السبب؟ الانجيجمنت من ناحيه شرية اللايكس والكومنتس والفولورز، بس انه المزبوط هو اللي بتشوفه بقلب الانسايت تبعه السوشيال ميديا تبعه لك، يعني الريتش بس انا بحب انه عندهم حشريه يفوتوا يشوفونا لهم ويعملوا لي فولو. بفتكر في سبب، يعني في سببين. اول شيء الشباب ما كتير بهمهم يلحقوا شباب، خصوصا انه انا كتير ذوقي يعني ما حدا بيلبسه. عرفت؟ يعني انت بتشوف انه معظم الشباب بالميدل ايست بيروحوا كتير على الكلاسيك اللي هو اسود وابيض وجري وكحله فليلة اللي من ستيلي. وتاني شيء كمان البنات اجمالا بيلحقوا بنات اكتر ما بيلحقوا شباب. وانا يعني ما حدا، مش شخص بلبس اشياء عاديه مشان انه بحس بيستحوا يلحقوني صراحه. عرفت؟ لانه مثلا بعرف كذا مره مثلا حدا بيعمل لي كومنت، بتقوم وحده رفيقتها بتقول لها عم تلحقيه وعم تعملي له كومنت يعني بنمروا على بعضهم. بس انه انا بحب، ما عندي مشكله. بس ما برأيك انه ما بيعملوا فولو كمان لانه انت شوي كونتروفيرشل بالنسبه لهم؟ يعني ما هيك قلت لك، ما انا قلت لك انه انا مش شخص عادي، يعني مش بلبس عادي. يعني انا عقليتي موزونين بس الفاشن تبعولي منه موزون. طب بس لا، مش بس اللبس، يعني اللبس، اللوك، البوزات، التصويرات شوي هيك جريئة وشوي يعني بتستفز نوعا ما، بتستفز يمكن بعض الناس. هلا اللي بيستفز مشكلته، بس انا مش عم صور تستفز العالم. انا بصور مثلا مثل ما انا بظهر على الطريق، اما مثل ما بروح بسهر، اما مثل ما بروح على البحر. يعني ما عم بعمل شيء اكسترا مشان انه. واذا بتفوت على السوشيال ميديا تبعولي، يعني من الاول ما بلشته كان لبسي غريب ولا زال. يعني ما عم بفتعل شيء هلا مشان العالم تحكي. مزبوط. بس مش هي انه عم تفتعل، بس انه انت قديش اخذت هيدا اللوك او هيدا الشكل كمان لتكون اكسبشن وتبين وتاخد هالاتنشن هيدي. ليك هيدا شيء بالدم، يا فيك تعمله يا ما فيك. عرفت؟ يعني حتى يمكن لو واحد مش ستيله بس بده يجرب يعمل هيك، ما رح يقدر. يعني يا بدك تلبس القطعة وتفوت واثق من حالك وما يهمك حدا، يا ما فيك تكون هيك. طيب بس نحن مثلا اكيد عم بيجيك كومنتس تنمر يعني كده كومنتس رح تكون تلاقي رأي العالم مختلف، ونحن عايشين بوطن عربي وشوي صغيرة، انه هيك انه هيدا الشيء اكسبشنال. هذا يمكن لو بنت ما بينتقدوها، بس شاب عم بيكون هالقد فلاشي وهالقد فاشن وهالقد عامل عمليات مثلا تجميل هلا عامل عملية تجميل بس مش قد ما الناس مفتكرة. بس يمكن لانه انا كل ما اعمل بوتوكس بصور، بس انه هن هالعمليتين 3 اللي عملتهم من 20 سنة وهو هن. بس تنرجع لحديثنا، تقلك انا التنمر ما عندي مشكلة معه. انا
ما بحب بس يتنمروا على حدا بعده طالع طلعته بأول عمره. هاو الناس اللي بيتأثروا التينيجرز. بس حدا صار بعمري شو بتقعد تفرق معه أصلا؟ هاو اللي عم يتنمروا علي شو عملوا لي بحياتي؟ يعني هن وصلوني لهون. لا أنا كل عمري عايش حياتي بالطول وبالعرض واشتغلت وعملت حالي بحالي وعايش أحلى عيشة. بس يعني بيعجبني شغله فيك، التنمر بتاخده انت بكتير روح رياضيه أوقات بضحكوني. حتى الكومنتس تبعولك بتكون ايجابيه نوعا ما، بتخليهم يعني اللي بيتنمر مثلا بتخليه يستحي انه مثلا ليه عم يحكي هيك يعني. لأنه أنا ما بحب هين حدا، عرفت؟ يعني مثلا أنا إذا حدا هيني لا رح يقلل من قيمتي ولا رح يزيد من قيمتي، هو رح يبين جوهره كيف، أي نوع من الإنسان هو. بعدين أنا بفكر بقول أوقات يعني هدول العالم اللي عم بشوفوا نحن وين عم نروح وين عم نجي وشو عم نلبس، يمكن الناس عندهم تليفون قاعد تتفرج علينا وهن مش مقدورون يطلعوا من الحي تبعولن. ما بحب أقول كلمة لحدا يعني حسسه انه بحزن اكتر ما هو يكون، لانه لو انسان مبسوط بحياته ومشغول وعنده شغله ما له جلادة يكتب وياخد يعمل هالانرجي كلها مشان يهين حدا. بعدين انا مش عازوقهم، ما هن بيكونوا مش عازوقي يلي انا مش عازوقهم، بس انا مش كل ما اشوف حدا مش عازوقي بدي اقعد سبله. لا بس مثلا خليك انه انت اذا بتطلع قد ايه نسبه لا انا عندي المحبين اكتر من المحبين اصحاب، بس اللي عم لا نحكي لا حتى في كتير ناس ما بعرفهم. يعني انا حدا بقرا برجع وما بمحي حتى الاساءة، ما بمحيها، بحب اتركها. طيب اذا بدك تقول تحكي عن حالك، يعني ودي انا بعرفك فوتوغرافي، انت بلشت فوتوغرافي كفوتوغرافر وكنت بالسوسايتي يعني بالمودرنيتي بمجلات وكملت بهيدا المجال حتى هلا. انت لو تركت شوي الفوتوغرافي بس انت عم تكون بشغلك اكتر بالبي ار وشوفك كتير في مع ار ماركتينج مشاهير. ايفنتس. المشاهير بعرفهم من الوسط، في منهم اصحابي من قبل ما صاروا مشهورين، وفي منهم لانه دومين شغلي تعرفت عليهم. في ناس بصير في كيمستري بينك وبينهم بتعمل اصحاب معهم، وفي ناس بتضل هاي. بس انه ما شاء الله عنك يعني كل العالم بتحبك والمشاهير كتير الحمد لله انا حدا مهضوم يعني. طيب شغلك كيف حولته من كيف تركت الفوتوغرافي وبلشت تقول هل انه لما غيرت اللوك تبعك وصرت صار عندك اتنشن على السوشيال ميديا قررت انه انا بدل ما اشتغل شغلي تكون بالتعب صارت شغلي اكتر فيها بروفيت من موضوع يمكن الشهرة تقريبا؟ لا بالعكس، انا تركت الفوتوغرافي قبل ما يعني اخذت عملت البوم على السوشيال ميديا. انه اشتغلت على 20 سنة ما عاد رجليدي صراحة. هيك انا كتير مودي مزاجي بيلعب دور بحياتي. ما كنت بتحبها اصلا ولا بتحب كنت بحبها ولا امم واصلا كنت ناجح فيها وتركتها كومبليتلي. شو البوم؟ كيف صار كيف البوم؟ بس اقول لك كمان ليش تركتها. شغله من الشغلات انه صرت كل ما بدي صور حدا يعني بدي نزلها 40 كيلو و50 كيلو كفوتوشوب. فبقى صار ياخد كتير من الانرجي تبعولي. انه كان هلا الحمد لله صار في ابلكيشنز بتزن لحد بتزبط. قد ايه بتستعمل انت هالابلكيشنز؟ بستعملها بس على القليله، انه اذا بتشوفني بالحقيقه بتضل تعرف انه هيدا انا. بزبط شوي، مين ما بزبط. طيب فاذا انه كانوا يطلبوا منك شغلات انت هلا عم بتساويها. بس عم اقول لك يعني انا ما بشيل من حالي 40 كيلو، عرفت؟ بس بتطول حالك كتير ما بطول حالي شو قصة طول بقى اصلا؟ ما شاء الله طويل. طويل بس ما بعرف ليه بالصور ببين اطول من ما انا. بالاول كنت جرب طول حالي اذا هيك حسيت الصورة حدا مصورها، واوقات الانجل بيكون منه حلو زبطها. طيب هلا طلعت عليك إشاعة هيك
سنة انك 2017 بال 2017 انك خاطب انت واليسا. قد ايه هيدا الشيء يعني كمان انا بعرف انها اشاعه، بس قد ايه هذا الشيء هو اللي كمان عطاك بوش والعالم صارت تعرفك. قد ايه اليسا بحياتك كانت ليك إليسا أنا تعرفت عليها وصرنا أصحاب من 1992، يعني قبل ما فات على استوديو الفن بشوي. فبقى لا كنت أنا فوتوغرافر بهيداك الوقت ولا هي كانت بعدها محترفة الغنى وستار يعني. وكنا بيست فريندز وبعدنا لحد هلا بيست فريندز. وما بعرف نحن سافرنا كتير سوا وبنظهر سوا وبنسهر سوا ودايما ننشر صور. ما بعرف ليش في سفرة وحدة بمدريد، يمكن لأنه جالا دينر وهي لابسة روب لونج وأنا لابسة تاكسيدو، أخدنا صورة سوا وهيك نمنا وعينا تاني نهار جوزته. خطبنا. خطبت انت واليسا، مبروك. ميرسي. بس لا لسه يعني ربيانين سوا. بس بتعرف كمان السوشيال ميديا كل ما يشوفوا حدا مع حدا يا بده يخطبون يا يجوزون يا انه مصاحبين مع بعض. ما بيفهموا كتير انه في صداقات بالمجتمع، يعني انه بيور صداقة. طب عندك اصدقاء يعني معظم اصدقائك من السوشيال ميديا بحسهم، وعلاقاتك او هيك مبين يمكن على صفحتك، ومعظمهم بنات اجمالا. your friends. لا عندي من اثنين، بس انا بحب اتصور مع البنات لانه احلى. وعطول انت صديقهم يعني قبل ما اقول لك انه بدنا نطلع كنت عم بحكي حدا من اصحابك يعني وعم لك كل كلامهم حلو، كل كلامهم انه اكيد ولا ما بنكون اصحاب ولا بنكون انه بنتفق سوا. يمكن مش اصدقاء بس الكل اللي بيعرفك كان يعني ما في اطيب منه، ما في اهضم منه. والكومنتس تبعولك حلوه والكونتنت اللي عم بتحطه كتير العالم بتحبه. حلو يعني لبعض الناس ولبعض الناس لا. طب مين اكتر شيء بيزعجك من هاي بعض الناس اللي عم تقلي لا؟ ليك انا كلهم بحبهم، يعني حتى اللي بيوجهوا لي كلام مش حلو ما بحب يكونوا موجودين. ما بحب انه مثلا على صورتي يكون في كل الكومنتس مدح لانه بيكون شي كذب. انا ما بحب كل العالم. ما بتحب كل العالم؟ بس طبعا يعني مش انه اذا ما بحب شخص ما بهينه اما برتب له شي مسيء. ايه بس اما ما بعامله بطريقه حلوه ما يعني انا مش بكره، بس انه مش كل العالم على ذوقي، انت كل العالم على ذوقك. لا فبصير في هيك تقارب بين الناس اللي عقلاتهم على بعض، يعني بصيروا اصحابك بكل شيء مثل ما بيقولوا بايام بالسراء والضراء وبالمشاكل وبالبسط مزبوط. ايه وبكون انه اصحابك وبدون سبب. ويمكن في ناس بتجي لعندك بتضوي لك اصابيع على 10 وانت بالنسبه لك خلص بتحس في هيك بلوك بينك وبينهم. بس بتعرف انا اللي عم بحكي الانتقادات هي بتجي مثلا انا ممكن نزل بوست على السوشيال ميديا، اذا اجى نيجاتيف كومنت بيكون على البوست او على الشيء اللي انا عملته او استضفته او اي عمل، بس قليل ليجي على الشخص نفسه اذا كان في انتقاد. الكومنتات اللي عم بتكون لإلك هي بيرسونال اكتر، يعني بتحس انه بس بيرسونال لشخص ما بيعرفوه بس لا بتستفزهم بطريقه كتير، يعني ما انت بتقول انا طيب حطيت حالي بهيدا المحل. ايه انا بحط حالي بهالموقف. بس بنفس الوقت بما انه انا قررت يمكن فيني يكون شخص وما يكون عندي سوشيال ميديا والبس اللي البسه وما حدا يدرى وانا بروح وبجي. بس طالما انا عرضت حالي للسوشيال ميديا بدي كمان القى، بدي يكون شخص انه يعني بده يتلقى. وقال بلبس شميز بيضاء وجاكيت سوداء وبمشي، بس انه ما رح اكون مبسوط بحياتي. انا بهمني اكون مبسوط بحياتي اكتر ما اكون العالم شو بتفتكر عني. طب ايمتى وصلت لهي المرحلة انك صرت متصالح مع حالك؟ هيدا انا مثل ما انا وانا بدي اعبر عن حالي بالطريقة اللي بتعجبني لإلي ريجاردلس قديش عم بدفع حقها.
ليك هيدا الشي بيجي شوي شوي من انت وصغير، من كيف متربى بالبيت، اهلك كيف بيعاملوك. يعني انا ربيت اهل انه شو ما اقرر اعمل كانوا يدعموني، هن ربوني منيح، علموني انه ما اذي حدا، اتصرف منيح، كون انسان منيح، بس عطوني بنفس الوقت الحرية انه عيش حياتي مثل ما انا بدي طالما ما عم بأذي حدا. فبقى اذا لبست جاكيت فوشيا وتحتها شميز خضراء وكاسكيت 100,000 لون، انه انا وين اذيتك بالموضوع؟ يمكن هول مش ما بيأذوا، بس هو الموضوع يعني نحن عم نعلق على فرض محل، بس لأنه محل فعلا بس انا هيدا اللي بتعرض عليه، هيدا اللي عم تتعرض له. ونحن بمجتمع شوي محافظ، مجتمع عربي، مش بس بالشكل أو باللبس، كمان يمكن بشغلات مثل البوزات، مثل الصور فعلا مستفزة. يعني مستفزة لأشخاص انه طب يعني ما بيتقبلوها. يعني بعدنا يمكن لو بامريكا ما بيقول لك لا ما في ليك هالتعليقات. انتبه، لو بامريكا لو باوروبا دايما في بولينج، في تنمر على حيلا شي بتعمله، واذا اذا ما لاقوا شي يحكوا عليك فيه رح يضلوا يلاقوا شي. يعني حتى يعني لو انت بتظهر بالمظهر اللي لازم تظهر فيه بكون كتير عادي ومناسب لإلهم، رح يضلوا يلاقوا شي يحكوا عليك فيه. بس انا ما عندي مشكلة. يعني وقال لك انت مثلا بسكر الكومنتس، عرفت شو قصدي؟ انه هي انا تارك المسألة لإلهم لانه مش اجباري يتابعوني. فيهم يعملوا لي بلوك، ما بعود اطلع لهم الا اذا كان حظهم سيء وطلعت لهم بالاكسبلور مثلا. ايه بالضبط. بس عم تطلع لهم او هن بيروحوا بيطلعوا اصلا، ما حدا عم تطلع له، لانه في كتار بيشوفوا صفحتك بدون ما يعملوا لك فولو مثل ما قلت لك. يعني طيب في هن عندهم الحشرية. حشرية، يعني بمجرد ما فاتوا شيء بيكونوا هن يعني انبسطوا، شبعوا حشريتهم، حبوا يزتوا كلمة، حبوا يقولوا كلمة حلوة أهلا وسهلا، حبوا يزتوا لهم مسبة أهلا وسهلا. طب وين استفدت من هيدا الشيء اللي هالحالة اللي انت عملتها او هاللوك اللي انت عملته؟ ماديا ما استفدت شيء. بعت انه بس مش يمكن لازم تكون عم تستفيد ماديا من ناحية البي ار، اللوك، انت ايمج صرت هلا. ساعدني بشغلي، بس أنا كل عمري درست وتعلمت وفي الجامعة وتخرجت، ومن أول ما تخرجت بشتغل لهلأ. يعني بحياتي ما اعتبرت أنه السوشيال ميديا انكم للمصاري، بس وما بحب اتكل عليها. بس انت بتعرف انه اتس كارير، يعني انه اتس كارير لكتار من يعني في ناس عن جد انه اشتغلوا منيح على السوشيال ميديا ونجحوا كتير وبرزوا، واذا صار انه يعني فضوا وقتهم لإله وصارت كارير لإلهم. انا كل عمري بهمني اشتغل شغلي وكون السوشيال ميديا عندي هوبي. يعني ما هيدي كمان انت حسب شو بتحب. وهي انت اشتغلت بالفوتوغرافي، فبتعرف انه كمان السوشيال ميديا مش بس انت كتالنت ستار موجود. انا ما عندي تالنت باي ذا واي، عم بحكي ان جنرال، اذا في شخص انه بمعنى انفلونسر، بس في شخص تاني كمان فوتوغرافر هو عم يخلق الكونتنت كمان. ايه بس انا مثلا كمان الفوتوغرافي، يعني حتى بس كنت فوتوغرافر وكان بلشت البوم تبع السوشيال ميديا، يعني حتى ما فكرت انه مثلا شغلي بلش اعمل فوتوغرافي بيج وحط شغلي. هلا بيناتنا انا بحب اظهر اكثر. تحب تطلع حال، بس انه ساعدت يعني اتس هليك بحب الاتنشن، انا بحب الاتنشن وعندي اوكي عم تاخده يعني. اكتر شخص بتبين لما بتروح على ايفنت وبتلاقيه يتحوكموا حوالي يعني مينيموم بعد هالافار كله ما حدا يطلع فيه. كمان قد ايه عم تصرف على حالك؟ كمان هي شغله بيسالوها، انه انت كتير بتصرف على التياب، كتير بتصرف على الايمج تبعك، كتير بصرف على التياب صراحه. و هيدا ما بعتبره شيء منيح، بس كمان صار عندي ادمان عليه. يعني اوقات بكون سهران وانا عم شوبينج اونلاين واصحابي قاعدين عم
يتسلوا اوف لهالدرجه. تاركهم على الاونلاين، يعني كل شيء بتطلعه بتحطه بالتياب تقريبا. طيب ما هي انه بس كمان انه مش بلا مخ بالمره هالقد، يعني مثلا انا عندي مسؤوليه. انا توفى بيي من 13 سنه، انتقلت دغري من موضع لانه في حدا مسؤول عنه، لوقت بيي الله يرحمه توفى صرت انا مسؤول عن امي واختي وبنت اختي يعني هدول العالم ما بتعرفون وما ضروري تعرفون، عرفت؟ يعني بياخدوا عني الفكرة اللي بدي اياها، بس انه انا يعني داير بالي على عائلتي كتير منيح وعلى اللي بحبهم. ما تجوزت؟ ما بحب. ما بتحب تتجوز؟ شو؟ يعني ما اتجوز، ما بدي اتجوز. يعني خليني ضلني عم بشتري تيب لإلي بدل ما اجيب بامبرز. حفاضات. كنت تجوزت اليسا مرتحت. لسه انت بتعرف بس تربى مع شخص بتصير يعني في مثل شعور اخوه بين بعضكم، يعني مش بعدين انه انتبه نحن بلبنان انه وقتها خلقنا وعشنا انه عنا هيدي الاختلاط، المدارس مختلطة، كل شيء مختلط. يعني كل شخص انه إن كان بنت ولا شاب عندها انه صديق ولا صديقة ما بيكن لها الا الصداقة يعني. لا اكيد هي اصلا ردة فعلها هيك، وهيك لانه في ناس ما بيآمنوا انه ممكن يكونوا اثنين بس اصحاب. يعني حسب بقى، يعني انه ممكن يكونوا اصحاب بلا. بس ارجع على موضوع التياب واللبس وقد ايه انت عم تصرف بالموضوع، انه كمان طيب ما ممكن في ناس بيقدموا لي، في براندات بيقدموا لي. هيدا اللي بدي اقوله، انه فيك تستثمر هيدا الشيء انت ما بحب. طب مع ليك واحد بيخلق ايمج معين بيوصل لمحل معين وعم تعمل انفستمنت على حالك وعلى شكلك وعلى لبسك وعلى البوبيلاريتي تبعك وشهرتك وهيك، فانه بدك تاخذ حقها يعني بالنهايه كبراند او سبونسر. ما بهمني. انتبه اوقات يعني عندي انا لانه كتير اصحاب بهيدا الدومين وبالريتيل وعندهم براندز ومحلات وهيدا وبيعرفوا ذوقي كيف، واذا شافوا شيء على ذوقي بيهدوني بس انا مني من النوع اللي بضلني احب انه كل بوست عندي يكون سبونسر وقول شو لابس واي ماركه واي شيء. واوقات ما بكون لابس ماركه، اوقات بكون عامل لها شوبينج من الصين، تبقى الاوتفيت كله حقه 80 درهم. يعني ما عندها هالعقده انه لازم يكون براند اما شيء. طب جود، بس يعني ليك كل شيء عم تعمله ما عم تستثمروا هلا، هيدا اللي عم بيكتشفوا. يعني لا قلت لي السوشيال ميديا بهمني امرها كإنكم او كبزنس ولا الفاشن، وعم تشتغل هلا الكارير تبعك اكتر بالهوسبيتاليتي، انتقلت يعني which is completely PR marketing events guest relations. مبسوط فيها وعم بتسلى فيها وانكم كتير منيح. عرفت؟ وانا انسان يعني شوي كسلان. ما بحب اعمل مجهود، بحب هيك الكومفورت زون تبعولي. يعني انه ما بهمني طلع كتير مصاري على حساب حياتي. بحب اقوم على رواق، اشرب قهوتي على رواق، اشتغل على رواق. يعني بحب اعيش الحياة ببساطة وحلوة. انا كل يوم بقوم بقرر هيك الصبح، بقول اليوم بدي اقضي نهار حلو. اكيد عندي مشاكل، مش ما عندي مشاكل، بس انه المشاكل اذا بدها تعمل لك هم وتفكر فيها ليل نهار بدون ما تعمل اكشن تحل المشكلة، ما راح تنحل. المشكلة رح تضل مشكلة. انا يا بجرب حلها يا بحطها ورا ظهري، الشهر الجاي ما رح تعود مشكلة. بس شو الاشياء اللي يعني شو المشاكل، مش اليوميات، شو المشاكل او الشغلات اللي ممكن انت تقول انا يريد فيني غيرها او تكون احسن بحياتي؟ ليك حياتي منا بيرفكت، بس عن جد الحمد لله كتير حلوة. يعني ما فيني اقول فيني غير شي. شو كيف طالع؟ ليك اسنان كل شيء عامل له بولش، كل شيء. طب بس هيدي هي مثلا شوي صغيرة ك
عم اقول لك مقبوله كبنات تعملها، بس كشاب ليه؟ ما بعرف انه عم الشباب نحكي على الشباب عم يعملوها انه هالأيام بينفخوا اكتر من البنات. شفايفهم وبيعملوا اسنانهم وبوتوكس وفيلرز بس في منهم انه بيستحوا يمكن يحكوا شويه عنها، انا ما بوتوكس. بستحي احكي عنها، هيدا الفرق بس. بس هلا اذا بتروح على حيلا كلينيك وسأل قد ايه البرسنتج من الرجال والنسوان، دايما بيقولوا لك في رجال عم تجي لعنا اكتر من ايه النسوان. بيعملوا بوتوكس يمكن شوي يبين اصغر، مش انه وفي شباب كتير عامله شفافة، وفي شباب مجوزين وعاملين شفافهم والهوليوود سمايل ومناخيرهم. هلا انا يمكن عملتها من زمان كتير قبل ما صارت هالقد يعني موجودة. بلشت فيها من قبل م. فبينت اكتر. انت ادوك قبل اول انت واحد. ادوني قبل. بس طلعت السوشيال ميديا اوريدي كان شكلي هيك. يعني مش تغيرت على كبر، تغيرت باول طلعت انه طلعت ايام ما دغري. كان ايام ما كنا نصور ونظهر الصور. اوكي. شو بدك تسالني؟ اسالني اللي بدك اياه، خذ راحتك. بدي اسالك على يعني بالنهايه كلها قصص اجتماعيه وكلها اشياء انت بدك تخبرني عنها. قد ايه انت مبسوط من جوا؟ انا كتير مبسوط، قد ايه متصالح مع حالك 100%؟ اكتر من ما بتتصور. انا بتصرف على طبيعتي، وين ما اكون وين ما اروح وين ما اجي، وبقول اللي بدي اياه براسي. يعني اللي براسي بقوله قدام حيالله حدا، آه بدون ما افكر مرتين، بعفوية يعني. طيب بس انا دايما بلاقي انه الناس اللي ما تتقبل تبعد عني. انا ما حدا، ماني جابر حدا يكون اصحاب، والحمد لله انت بتعرف قد ايه عندي اصحاب. مش انه لا انا بعرف بس قديش انا اجمالا شخص يعني مثلا مع مين ما اقعد مشهور. يعني عندي احساس، بحس انه مثلا الناس بتحب تكون حوالي اما around me يعني. دايما بسمع انه عندي good energy. انا ما بعرف اذا عنديها، بس هيك بيقولوا لي. ما في شك. هيدا اللي سمعته من الكل، انه عندك good energy وانسان العالم بتحبك وفيري بوزيتيف. حتى بالرياكشنز تبعولك وهيك. مش هذا البارت اللي عم بحكي عنه على طول، عم بحكي عن بارت اكيد فيك تشوف ناس النظرات يمكن تبعها انه انه شوي هيك. قلت لك الكلمه تبعها مستفز نوعا ما. اتس اوفر يعني. انا ما بتستفزني وديع، بس انه عم بنقول صوره العالم ممكن تفكر فيها، او بعض من العالم اكيد، جزء صغير من العالم. بس انا هون منا مشكلتي صارت. انا بدي مشاعرك انت، بدي انت كيف بتفكر وردة فعلك لما تشوف اشخاص أنا يمكن لك انا عندي مشكله. يعني اللي بيطلع فيي بمسخره، اللي بيطلع فيي باستغراب، اللي بيطلع فيي بمحبه، بالنهايه كله ما بتفرق معي. بالنهايه انا بتفرق معي الناس اللي عم بتعاطى معهم والسيركل تبعولي واهلي وقرايبي واصحابي، the real world، مش اللي بيشوفوك عن بعيد. وكون اكيد هيدا اللي بس عم بدل عليك باصبعه، في 10 غيرك ورا عم بدلوا عليه لإله. عرفت شو قصدي؟ ما حدا بيسلم اصلا، كلنا بنحكي عن العالم يعني. عندك اخبار كيف بدي اقول لك، اصحاب مع كل العالم بس بيفتحوا لك قلبهم كتير. كتوم انا كتوم ما بحكي عن حدا. بس صديق كتير لمشاهير وخصوصا لبنات يعني بيشكوا لك همهم. هذا اللي لاحظته يعني. ليك لانه اللي بسمعه ما بيطلع لبرا. هلا طبعا دايما بتقعد انت واصحابك بتنمر على ناس معينين، بس بيبقى اشياء ما بتأذي يعني. نميمة مهضومة. ايه بتبقى تتضحك وهيدا. وفي ناس مثلا، في مرة واحدة حكيت علي وعرفت انه وصلني الحكي، فبقى اول ما شفتني هيك ان بابليك ايفنت اجت قالت لي وديع بعرف انك زعلان مني لانه انا حكيت عليك هيك وعرفت انه وصل لك. قلت لها والله ما زعلت، لانه انا كمان حكي عليك. وخلص خلصت هون يعني. ما في شارع، انا ما بشارع، يعني حتى لو قاعد مع حدا وقال كلمة ما بتعجبني كأني ما سمعت. بس مرت الجاي ما بقى اقعد معهم يعني. انا ببعد عن النيجاتيفيتي وببعد عن الناس اللي بحبوا يحرتقوا.
بحبهم على السوشيال ميديا، بس اوقات بشتاق لهم اذا نزلت شي صوره اقول برو ما حدا سبلي. طب بس يعني هاي شغله كتير كتير حلوه، بس بينك وبين حالك بس تقعد هيك شوي قد ايه يعني هيدا اللي انا بشوفه الشاب المبسوط اللي ليك انا عن جد هلا قلت لك قبل انا انسان مبسوط بحياتي وفخور بحالي. وكل اللي بيسالوني طب انه مثلا اكثر شيء هول الكومنتس اللي بيجوا انه طب انه يا فرحه امك فيك وهيدول، امي كتير فخوره فيي وبتحبني اكتر ما بتتصور يعني. يعني الحمد لله انه كان عندي هيك اهل، والحمد لله انه طلع لهم هيك ابن. طيب الحمد لله. لا اتس جود انه متصالح مع حالك ومتصالح مع اهلك اكيد هيدا اهم الشيء شيء يعني اهم شيء. بعدين طالما اهلك اللي هن بيك وامك واختك وخيك الراضيين، ما بتقعد تفرق معك كل العالم. ماكسيموم بقول له اذا حدا قال لي بقول له روح شكيني عند بيي. بيي توفى من 13 سنه. طب شكوني عند اهلي اذا مش عاجبكم. لا نحن مش قصة مش يعني ما بدي أنا تنحط بمحل إنه وكأنه أنا عم بنتقد كمان هيدا أبداً. أنا عم بنقول أسئلة. أنت بدك تطلع مني أشياء بعرف. عرفت كيف؟ وعم بحكي أشياء بسمعها وبشوف أو بلاحظها أو يمكن عملت ريسيرش عنها، بس أنا مع إنه كل شخص يعبر عن حاله مثل ما هو بحب ويلبس اللي بحب، وطالما مثل ما أنت قلت ما عم يأذي غيره وبحب كل العالم. كل واحد حر طالما هو أكيد. حريتك تنتهي عند حرية غيرك، بس فيك انت تعمل اللي بدك اياه. اكيد. طيب ايمتى بدنا نشوفك هيك بشي عمل غنائي؟ عمل غنائي. الله لا يسمعك صوتي. لا بشي موفي ولا بشي شغلة ما انعرض عليك شي؟ انعرض اول ما عملت البيج باز وقتها كانت بال 2017 وقت طلعت خبرني ايه شو البيج باز؟ هي أليسا البيج باز؟ ايه يعني انه وطلعت معها بالتي في. انا يعني انا بذكر اول مره شفتك كان في مقابله بالتلفزيون مع أليسا، كنت انت حدا وقالت صديقي واكثر شخص وقتها اخذوني من هون على لبنان تكون ورا الستار. هذه من اكثر من 5 غيروا لك صوتك وهيك طلعت انت الشخص. لا انا بكون ورا مثل اكرام، بس هي بتشوف خيالي. ايه بس ما فيها تشوف مثل ما بقولوا الملامح. ايه الملامح الوجه والهيدا. بس هي اول ما شفتني من ورا عرفتني من الكسم يعني. قبل ما علوا وانا فتت كنت عارفه انه انت اللي عم تحكي. ما كانت عارفه ابدا، بس انه بس شافت الكسم ورا وعارفه انه بده يجيبوا لها ضيف سوربريز. عرفت انه انا من كسمه يعني ما بضيع. هيدا الحلو فيي. بتشوفني مره ما بتقعد تنساني. هيدا الكسم اللي شاغل عليه نقي على المنيو ها. شاغل عليه بشكل طبيعي ولا قديش؟ بشكل طبيعي لا. انا عملت منخاري، عملت تمي، عملت التشن، حاطط امبلانت هون انت عدقني شوي لقدام. عم تاخد هيدا الكاركتر في كاركتر كرتون ولا طلعت بشبهه بالصدفه. انا بعد ما بعرف، بس بعتولي كتير صور عنه ولقيته بيشبهني. هو بيجي في شيب هيك وضخم. ايه انا كان عندي عضلات اكثر من هلا، بدي ارجع اشتغل على جسمي اكثر. الرياضه يا خيي الكوفيد 19 هلكنا. علمنا على الكسل وقت سكروا الجيم هيدا وتترجع تبلش هيدا بدها another effort تترجع تفوت بالجو. مزبوط. لانه جربت فوت يومين 3 ارجع وقف، جمعة جمعتين ارجع وقف، بس لازم اعمل شيء. ما هو بتكسر هيدا المومنتوم، بس يكون المومنتوم شغال انك هيدا كل يوم عم بتروح بتصير تحس حالك مرتاح، بس توقف خلص. عن جد بدك وقت ترجع تفوت بالروتين تيصيروا يعني مثل ما بقولوا اجريك لحالهم ياخدوك الجيم. طب كمل لي. لا صرنا بعمر يعني مخطرين. لا بعدك صغير. بعدك صغير ومبين عليك صغير. يلا اوكي، نحن بعد هاي البوم اللي صارت ب 2017 ايه اجاني كتير. مثلا انت بتعرف انه هي تاني مقابله بعملها بحياتي. لا المقابله تبع أليسا اول وحده يعني.
تبعي لسه ما كانت مقابلة، كنت هيك بدي جيت 5 دقايق. لانه عملت سيرش كتير. ايه بوقتها يعني استضافوني يعني افشي اسرارها. مهم. انه اسرار اذا بدك تحكي عنهم هي بتحكي عنهم، ليش انا يعني انه بدي جابوا الشخص اطلع. الغلط. ايه فبقى ما طلع مني شيء، وكانت just 5 minutes. مم. اول مرة عملت انه كمان بودكاست برمضان، وهيدا التاني. بس انا كنت شخص كتير استحي، يعني رفضت كتير اطلع على التي في. تعرف اول بوم والناس في كويستشن مارك علي وحتى بمصر قالوا لي ضليتني 3 اشهر على التي في بالاخبار كل مره كل يوم. بس ما قبلت اطلع اعمل ولا انا كنت انسان كتير خجول. مم. بس مبين هالشي، ويمكن هلا تغيرت، بس انه ايه كان لا، فيك تستغل هالشي لصالحك بأي شو، بأي عمل، بأي شيء فني ما عرضوا علي كمان حتى فيلم بمصر. بس انا اكره علي التمثيل، ما بعرف مثل ابدا ابدا. مش لانه هالقد انا انسان صريح وواضح بس ما عندي الموهبه. يعني مش انه الممثلين مش منيح بيمثلوا، بس انه بيبقوا موهوبين. لا، انا بس في بارت ممكن تاخده انترتيننج اكتر ما انه يكون يعني والله انه عم تمثل دراما او هلا شيء. لو بيجيني باخده، بس بهيداك الوقت بهيديك العقليات ما كنت اخدهم. بعدين انتبه، انا مش انه هيك فجأة ما كان يهمني للتنمر ولا شيء، انا هيدا صار ستيب باي ستيب. هلا الثقة موجودة من زمان، بس انا اول ما تهجمت تأثرت، عملت ديبريشن. يعني انا اقول ليه شو عامل لهالعالم كلها اللي هاجم علي هالقد؟ يعني في ناس يدعوا لي بالموت، ناس يدعوا لي، عرفت؟ ما بدها هالقد يعني. كنت فترة يعني ما بعدك مش معروف، وبعدين اجوا كلهم نيجاتيف، فرض ضربي عليك. حتى في ناس يعني يا من الاول حبتني، بس بالاول كانوا اللي ينتقدوني كتار، والكان هلا اوكي بينتقدوا على الشكل واللبس بس يعني اول ما هيك بينت وانعرفت، يعني في ناس انه مثلا ما بدي اقول اي بلد، بس يقولوا اذا بتجي لهون نحن رح نقتلك، وانه هيك مساجات قاسية. وهي بالوقت هيداك اللي انا صار شي ماني معود عليه، عملت لي ديبريشن وحتى عملت لي خوف انه اذا بدي اروح على هالدولة مثلا اللي عم يجيني منها، ما بتعرف انه يمكن هذا يكون ولد عمره 10 سنين، بس يمكن حدا يكون انه ناوي يعملها يعني. أثرت عليك يعني. تأثرت على نفسيتي ايه، بس انه ما اخذت كثير يعني. شهرين 3. منيح يعني، قليل. بعدين بتتعود على كل شيء. ما حاولت انه لكن الحلو فيها انه إيه؟ مثلا كتير ناس بس يلتقوا فيي بفرجوني محبة، والناس الغريبة اللي ورا تليفوناتها هي اللي بتفرجي كره كتير. يعني انا بحياتي ما تعرفت على حدا وحسيت انه شخص مني مرغوب فيه اما مني محبوب. كانوا اللي بيجوا بدهم يتعرفوا علي لانه بيعرفوني من ورا السوشيال ميديا، اما كان المحيط تبعولي. بس غريب الواحد بس يصير ورا الشاشة بيصير عنده جرأة اكتر. وهو اجمالا اكترية الناس اللي بتكتب اشياء مسيئة بتفوت على بروفايلاتهم ما بتعرف هن مين. بيبقى اسمه مثلا تغني الطيور عرفت، أو زهرة البستان. ليك بس مثل ما قلت في هذا الحاجز، هذه مثل ان احنا بس نكون عم نسوق بالسياره، عرفت كيف؟ اذا بيكسر عليك واحد بتسب 100 مسبي، بس انه تتخيل انه انت تكون مثلا حده بالليفت بالاسانسير مثلا وبالغلط مش رح تحكي شيء لانه بوجهك، بس كانه هالحاجز هاللوح الازاز بخليك تحكي اللي بدك اياه. وهذا الموبايل نفس الشيء، انه بتعرف السبب لانه بيفكروا العالم انه ما عم يأذوا، مع انه هن عم يأذوا. يعني بيفكروا العالم اذا انا حكيتها كلمه مش منيحه كأنها هيك راحت بالانترنت وانا مش عم شوف الرياكشن تبعك. ليك انا عم اقول لك شغله، لانه انا بعرف كتير فنانين وبنحكي بهالموضوع. ما حدا من الفنانين ومشاهير السوشيال ميديا تفرق معهم للإساءة. الكومبليمان اكيد بنحبه، يعني كلهم بحبوه، بس انه قد ما بتتعود ما بتقعد تفرق معك.
يعني بتصير عادي متوقعة للشغلة. يعني وانا بعرف مشاهير، يعني مشاهير مش بس انفلونسرز، بعرف انه فنانين، بعرف مطربين ستارز. وممثلين. في ناس بزتوا الكلمة على تويتر وبيطلعوا بيكونوا خربوا الدنيا وهن ما معهم خبر. بنزلوا صورة بتخرب الدنيا وهن ما معهم خبر. هو نحن مندقق اكتر وبنقرا النجوم والستارز مش فاضيين يقروا، ما بيقروا يعني، وبيعرفوا شو رح يجيهم. ناس حتحب، ناس ما حتحب. بس العالم بتحبك وديع يعني. الحمد لله والله. which is something حس بعرف عم بتشوفه. انا لاحظته، عم لك من الريسيرش ومن كل حدا سألته عنك. كتير انبسطت فيك. شو حابين نحكي هيك شي موضوع بعد ما جبنا سيرته؟ سفراتك، طلعاتك، شغلات، خبرني شي. قلت لي هاي تاني مقابلة بحياتك. يعني السفر والشوبينج هو احلى شي عندي بحياتي. و يعني ليه ما بتستغل كل هالمعارف؟ عندك كتير معارف وكتير ستارز. ليه ما بتستغلهم لشي منيح لإلك ولا إلهم؟ يعني بمعنى والله انا بحب، بتعرف مثلا اللي بكون ناس اصحاب معهم ما بحب يفوت شغل بيناتنا. مع انه انا في كتير اعلاميين تهموني بالاول، ما كانوا يعرفوا، ما بيكونوا يعني ما كانوا يعرفوا انه انا اصحاب من اليسا قبل ما هي بلشت تغني. انه صاروا يتهموني انه انا مصور ودايما بحب اتقرب من اليسا مشان مصلحة شغل اما شي. انا واليسا ما عملنا شغل بحياتنا ابدا. صورتها كتسلية، منهم نزلوا كوفرز، منهم عزتهم على السوشيال ميديا، منهم مشان الانترفيوز، بس ما كان شغل. كنا هيك نتسلى وبعدنا بنعملها يعني، لا مشان انه كريدت ولا حتى فوتوشوت مدفوعة. انا هلا بصور كهوبي يعني، بصور اصحابي بس مش انه بعيش من وراها. لانه هيدي يعني موهبة كنت حبها وبلشت فيها انا وصغير، ما قطعتها بس ما بقتها شغلي الاساسي. صرت اكتر PR والهوسبيتاليتي اهين ومطاعم. يعني بتحب بيتش كلابز، مطاعم، لاونجز. يعني الشركة اللي هيك اللي عندهم الفينيوز العزوقي، مش انه حيلا مطعم. اما عرفت. جريت. كتير انبسطت فيك انا كمان عن جد. لقاء هيك لذيذ. منا شوي. ليه؟ لانه بفتكر اذا تركنا الحديث مثل ما هو رح تكون الحلقة كتير طويلة. بالعكس بدي اياها طويلة، حتى هون رح نزله. وانا انبسطت. انا حسيتها قصيرة، ما بينشبع منك. وجود لك وبرافو عليك ثانك يو. وانا بحبك وبحب الايمج تبعك وكان هيك شوي حديثي طف شوي صغير. ابدا انا متوقع عنه تقويل الدوز اكثر. لانه ما هيدا رايي، عرفت كيف؟ فبجرب انه انقل وجهه نظر، بس انه بالنهايه كل واحد يعمل اللي بده اياه. لا اكيد، وكل انسان حر بحياته. وانا ليك هيدا الشغل اللي دايما بحب اقوله للناس، لانه بتعرف انه انا بتابعوني ناس بيكونوا كمان اصغر مني بكتير. وحتى مثلا بس يشوفوني لابس تياب ما بينلبسوا بقولوا لي كيف عندك هالجرأة انه تلبسهم وما يهمك حدا. يعني عن جد بحب هودول الناس، لانه اذا انا لبست على ذوقي ما رح اذي حدا. بس ان شاء الله هودول الشباب اما البنات اللي ما عندهم ثقة بحالهم يكون عندهم ثقة بحالهم، يحبوا حالهم، يلبسوا اللي بدهم اياه ويظهروا مثل ما بدهم وما تفرق معهم، لانه ما حدا عم بسدد لك مصاريفك ويعيشك. good luck. برافو عليك. thank you حبيبي. باي.